اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير دايما. وصفة النهاردة حلوة جدا وكمان سهلة وبسيطة، من اسهل الوصفات اللي ممكن تعمليها. هنعمل مع بعض جاتو شاتو بطريقة سهلة جدا وان شاء الله تعجبكم. وهنعمله باتنين بيضة بس. عملت باتنين بيضة دستة جاتو، ما شاء الله حاجة كده تحفة وطعمها حكاية، وكمان طرية وهشة جدا. يلا بينا ندخل على الوصفة ونشوف هنعملها مع بعض ازاي. جبت شفشق الخلاط وحطيت فيه كوباية من السكر، عليهم كوباية من الحليب، عليهم نص كوباية من الكاكاو الخام، والكوباية اللي تعايري بيها تبقى هي اللي هتعايري بيها المقادير كلها. وحطيت عليهم كيس من الفانيليا وشغلت الخلاط عليهم. بعد كده والخلاط شغال هبدأ اللي انا انزل بكوباية من الزيت سرسوب كده. تمام، لحد ما يتخلطوا مع بعض كويس جدا. بعد ما تخلطوا ده القوام بتاعهم، عملنا احلى صوص شوكولاتة بطريقة سهلة جدا. هبدأ بقى اللي انا اجيب كوباية وهنقص من الخليط ده كوباية. عايزة اقول لكم ان قوام الصوص دوت تحفة جدا، واللمعة كده الزيت مديله لمعة حلوة قوي. الكوباية دي هعينها في التلاجة دلوقتي لحد ما احتاجها. بعد كده هنكمل على الخليط بتاعنا. حطيت بيضتين وهضربهم مع بعض كويس جدا. تمام. بعد كده معايا المواد الجافة كوباية ونص من الدقيق، حطيت عليهم كيس بيكنج باودر، وما ننساش رشة الملح. وهبدأ اللي انا انخلهم، انا نخلتهم مرة قبل كده وهنخلهم مرة كمان علشان ادخل الهواء فيهم زيادة. بعد كده هبدأ بقى اللي انا اجيب المضرب وهنزل الخليط السائل وهقلب الخليط بتاعي ده كويس جدا. احنا حطينا كوباية حليب في الاول، في المقادير بتاعتنا كوباية وربع من الحليب. تمام. الربع بقى دلوقتي انا هحطه لان القوام هيبقى تقيل شوية، فهخففه شوية بالحليب. بالنظر كده هتلاقي القوام بتاعك بقى زي الفل، فانت هتحتاجي في المقدار كوباية وربع من الحليب بالظبط. ده كده القوام بتاعه حلو جدا. بعد كده انا مجهزة صينية دهنها بالفرشة كده بالزيت ومبطناها بالدقيق. وبعد كده هبدأ اللي انا انزل الخليط بتاع الكيكة في قلب الصينية. الصينية دي مقاسها اللي هي الوسط. تاني صينية في الصواني، هما بيبقوا 3 مع بعض. تمام. هديها بقى خبطتين كده عشان اطلع الهواء منها وادخلها الفرن على درجة حرارة 200. وما تستوي هنشوفها مع بعض. هتاخد معاكي حوالي تلت ساعة كده وتلاقيها استوت وبقت زي الفل. على ما تتعمل تعالوا نجهز الكريمة بتاعتنا. حطيت كوباية من الكريم شانتيه الخام، عليها ربع كوباية من السكر، وحطيت معلقتين من اللبن البودر هيعززولي الطعم، لان انا مش هعمل بحليب وهضربها بميه. وهتحطي بقى الميه على حسب بقى الكريمه بتاعتك ما تتضرب معاك ويبقى قوامها تقيل وحلو، ما تخليهاش خفيفه علشان تبقى معاكي حلو. فضلت اضرب كده لحد القوام بتاعها ما بقى جميل زي ما انتوا شايفين كده. عايزه الكريمه بتاعتي تبقى لونها كاكاو او لونها بني فاتح كده، مش عايزاها غامق. فخدت معلقتين او معلقه كبار، اسفه معلقه كبيره من الصوص اللي احنا كنا عاملينه. ممكن ما تاخديش من الصوص وتحطي كاكاو بودره كاكاو خام عليها، وحسب بقى درجه اللون اللي انت عايزاه. ده شكل الكيكة بتاعتنا بعد ما طلعت، ما شاء الله طرية وجميلة جدا. هسيبها بقى لحد ما تهدى خالص، وبعد كده نبدأ اللي احنا نشتغل فيها. والكريمة بعد ما ضربتها دخلتها التلاجة. تمام. جبت بقى عود خلة كده وبدأت اللي انا اخرم الكيكة بتاعتي علشان هنسقيها دلوقتي. فالتخريمة دي هتخلي التشريبة اللي احنا هنحطها تدخل في الكيكة من جوه كده وتبقى حلوة. هي بصراحة طرية ومش محتاجة حاجة تطريها، بس احنا نزود الطعم بتاعها كمان شوية. جبت نص كوباية حليب، حطيت عليها معلقة سكر بودر ومعلقة كاكاو خام، وقلبتهم مع بعض كويس. وبدأت بقى اللي انا بالمعلقة كده اسقي الكيكة بتاعتي حتة حتة لحد ما اخلص الكمية بتاعتي. هشربها كلها كويس، هتخليها لي قطر اكتر، وكمان تديها طعم حلو. وممكن تحطي بدل الكاكاو تحطي نسكافيه او قهوة سريعة الذوبان، هتديها برضو طعم حلو جدا. وممكن تضيفي برضو في الخليط بتاع الكيكة معلقة كده من القهوة سريعة الذوبان، هتديها برضو طعم حلو قوي. بعد كده حركت بقى الصينية يمين وشمال كده علشان اوزع الخليط بتاعي كويس.
وتسيبيها شوية تتشرب، وبعد كده تبدأي تنزلي بالكريمة، هتعملي طبقة حلوة. تمام. بعد كده هتبدأي بقى اللي انت تساوي الكريمة كده زي ما قلنا، هتحطي طبقة حلوة من الكريمة علشان تبقى الطبقات كده حلوة. بعد ما تحطيها تبدأي بقى تسويها كويس لحد ما تتساوى معاكي وتبقى كلها بسوى واحد. عايزاكم بقى لو لسه ما عملتوش اللايك اعملوا اللايك يلا دلوقتي، هيسعدني اللايك بتاعته جدا. كريمة متماسكة وزي الفل. لما بحتاج بحط تاني. خلصت كده هدخلها بقى التلاجة نص ساعة الكريمة تتماسك شوية بعد ما حطيتها. وبعد كده كنت برضو حاطة صوص الشوكولاتة في التلاجة، طلعته كده وهبدأ اللي انا اوزعه على الكريمة. هنزل كل الكمية اللي في الكوباية، وهبدأ بقى كده بالمعلقة اللي انا افرد بالراحة لحد ما افردها واوزعها على الكريمة كلها. وصفة النهاردة بقى لعشاق الشوكولاتة اللي بيحبوا كل حاجة شوكولاتة في شوكولاتة. بعد ما وزعتها ادخلها برضو التلاجة كده حوالي ربع ساعة ولا حاجة تتماسك كده في بعضها. وبعد كده هتطلعيها اللي انت تقطعيها، هتقطعيها على حسب ما انت عايزة. انا هقطعها شكل الجاتو لان احنا عاملين جاتو. تمام. بتجيبي بقى السكينة وبتجيبي في ايدك التانية منديل، كل بين كل تقطيعة والتانية هتمسحي بالمنديل علشان ما تبهدلش الدنيا. بقسم كده علشان قبل ما اقطع علشان تبقى كلها بسوى واحد، قسمتها على 12 بالشكل ده. بعد كده هي كانت عايزة تفضل في التلاجة شوية كمان لانها ما كانتش لحقت، كنت انا عايزة اخلص الوصفة، كنت خايفة للكهرباء تقطع فكانت عايزة تفضل في التلاجة شوية. فلو كانت فضلت كانت طبقة الشوكولاتة دي كانت جمدت شوية وتبقى حلوة اكتر كمان. بعد ما قطعتها بالشكل ده هجيب بقى الكيس الحلواني وهبدأ اللي انا اعمل وردات كده على كل قطعة. ما احنا قسمناها فعارفين بقى كل قطعة فين. هتزيني بقى حسب ما انت عايزة، ممكن تسيبيها سادة بس كده ما تحطيش عليها اي حاجة، الشوكولاتة بس من فوق، ده بيرجع ليكي وبراحتك خالص. والتزيين بقى لو عايزة تزيني بطريقة غير اللي انا عاملاها تقدري اللي انت تزيني بأي شكل انت حباه. تمام. جبت قطع فراولة كده وبدأت اللي انا احطها برضو على قطع الجاتو بتاعتي. ممكن برضو تحطي بسكوت شوكولاتة، ممكن تحطي شوكولاتة، ممكن تحطي كريز حسب ما انت عايزة، او ممكن تحطي اي نوع فاكهة تانية براحتك خالص. حبيت بقى اللي انا احط برضو على الوردات كده حاجة تكسرها شوية، فلقيت الزبيب الدرجة مقربة للون الشوكولاتة، فقلت احط واحدة زبيبة صغيرة كده على كل وردة هتديها منظر برضو، فطلعت تحفة بصراحة في الاخر. ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ عملنا احلى جاتوه بطريقة سهلة جدا، عملناه في الخلاط وباتنين بيضة بس عمل لي دستة ما شاء الله. تعالوا بقى نطلع واحدة كده او قطعة ونشوفها مع بعض. ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ حاجة كده في منتهى الجمال، شكلها تحفة جدا. تعالوا بقى نحطها كده في طبق ونقطع كده ونشوف هي طرية قد ايه. شايفين ارتفاعها حلو جدا، وطبقات بقى طبقة كريمة على الشوكولاتة على الكيكة وزيناها من فوق بمنتهى البساطة. وتقدري بقى زي ما قلنا ما تزينيهاش، تسيبيها زي ما هي كده براحتك خالص. شايفين بقى وانا بقطعها طرية قد ايه؟ ما شاء الله طرية كده وهشة ومفتحة من جوه وحاجة كده تحفة. طعمها رائع، هي بتقع مش عايزة تتاكل. ايه رأيكم بقى؟ حلوة ولا لأ؟ تقدري تعمليها حاجة حلوة لولادك هيفرحوا بيها جدا، والمقادير متوفرة عندك في البيت. ممكن لو عندك عيد ميلاد تقدري تعمليها تبقى جميلة جدا، او لو ضيف جالك ولا حاجة وعايزة تعملي حاجة حلوة مفيش اسهل من كده اللي انت تعمليها. جربوا الوصفة، ولو عجبتكم ما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب